ايوا درك قرمي. نعم. قول لي، يقولوا باللي le MOC خلقت من ال CSC، يا هل ترى كاين منه هذا الشيء هذا؟ كاين منها الشيء هذا. حتى انا بعد كنت نلعب في ال CSC، لعبت، j'ai fait une saison في ال CSC. لعبت une saison في ال CSC، يعني وكانوا جماعة من ال CSC لعبوا في الموك، جاو الموك من بعد par la suite. هذه يعني كيما انتم، كيما في الجزائر l'USMA خلقت من ال MCA. ايوا، يعني كاين بحث اللاعبين اللي جاوا من CSC. وتعاونوا مع هذوك تاع le MOC باش former le MOC. باش فورمات الموك.